هذا هو زبد البحر. تأمل مع الفيديو. من قال سبحان الله وبحمده في اليوم 100 مرة غفرت خطاياه ولو كانت كزبد البحر. هذا هو زبد البحر. اللهم من نشر هذا الفيديو أن يدخله الله عز وجل الجنة من غير حساب ولا عذاب يا رب العالمين. من يرى هذا المقطع ومن ساهم فيه ومن أعان على نشره، اللهم فاغفر له ذنوبه كبيرها وصغيرها، جلها ودقها، عظيمها ودقيقها يا رب العالمين.